من بيني وتمسك كيفي والعين بنور وجهي يا الله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمعيد خالصنا من البلواء يا الله صلاة الله مولانا على من بالهدى جانا ومن بالأرض أولانا شفيع الخلق عند الله على الكافي صلاة الله على الشافي سلام الله بمعين خلصنا من البلوى اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.